السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنشرح الدرس الأول في منهج الصف الأول الإعدادي منهج 2026. الدرس الأول بعنوان التناسب. طيب، أهداف الدرس ده إيه؟ أول حاجة أو أول هدف عندنا، أول حاجة عايزين نعرف يعني إيه نسبة. تاني حاجة عايزين نعرف يعني إيه المعدل. والحاجة التالتة عايزين نعرف يعني إيه تناسب. وآخر خاصيتين، الخاصية الأولى خاصية اسمها الضرب التبادلي، وخاصية كمان اسمها حاصل ضرب الطرفين وحاصل ضرب الوسطين. واخر حاجه تطبيقات حياتيه على التناسب. خلينا ندخل كده على الدرس الاول على طول. الدرس الاول زي ما اتفقنا قلنا بعنوان الايه التناسب. في البدايه عايزين نعرف يعني ايه نسبه. لو جينا نبص للاشكال اللي قدامنا دي، اللي قدامنا دول 3 دوائر، وهنا في كام مثلث؟ مثلثين. لو انا حبيت اقارن عدد الدوائر بالمثلثات، لو انا جيت اقارن ما بين حاجتين، الحاجتين دول من نفس النوع، الحاجتين دول اشكال هندسيه، فلو انا قدرت اقارن ما بين الحاجتين دول فالمقارنه هنا اسمها نسبه. لو جينا نبص الى عدد الدوائر وعدد المثلثات، هنلاقي ان عدد الدوائر 3 وعدد المثلثات كام؟ 2. فالمقارنه دي اسمها نسبه. يبقى النسبه هي عباره عن ايه؟ النسبه هي مقارنه بين كميتين من نفس النوع والوحده. النسبة هي مقارنة من كميتين من نفس النوع والإيه؟ والوحدة. لو جينا نقارن عدد الدوائر بعدد المثلثات، يبقى في الحالة دي احنا كده عملنا حاجة اسمها نسبة. طب طرق التعبير عن النسبة كام؟ 3 طرق. الطريقة الأولى ممكن نكتبها باللغة العربية، والطريقة الثانية ممكن نكتب النسبة باللغة الإنجليزية، والصورة الثالثة والأخيرة ممكن نكتبها في صورة كسرية. لو جيت في المثال اللي فوق ده وجيت قلت لك عدد الدوائر إلى عدد المثلثات، هتقول لي 3 دوائر والمثلثات 2. فلما نيجي نبص هنا عايزين نكتب النسبة بين عدد الدوائر إلى عدد المثلثات. لو جينا نبص لعدد الدوائر هي النسبة تبقى 3 إلى 2. فلو احنا عايزين نكتبها باللغة العربية نكتبها ازاي؟ هنقول هنا 3 من على اليمين واكتب إلى 2. كده احنا كتبنا النسبة باللغة العربية. طب لو احنا عايزين نكتب النسبة باللغة الإنجليزية، هنكتب هنا من على الشمال، هنقول هنا 3 ونقطتين فوق بعض ونكتب جنبها 2. يبقى كده النسبة 3 إلى 2. يبقى اللي على اليمين دي ممكن نكتبها باللغة العربية، ومن على الشمال بنكتب من اللغة الايه؟ الإنجليزية. طب لو احنا عايزين نعملها في صورة كسرية، في صورة كسرية يعني في صورة بسط على مقام، هنكتب فوق 3 وتحت كام؟ 2. فممكن نقول 3 إلى 2 أو 3 إلى 2 أو 3 على 2. دي بالنسبة لطرق التعبير عن النسبة. هندخل بعد كده على حاجة اسمها المعدل. ايه بقى موضوع المعدل ده؟ المعدل هي مقارنة بين كميتين برضه، بس مختلفين في النوع والوحدة. مش زي النسبة. النسبة بنقارن حاجتين أو كميتين من نفس النوع والوحدة، إنما المعدل هنقارن حاجتين مختلفين في النوع والإيه؟ في النوع والوحدة. يبقى المعدل هو مقارنة بين كميتين، لكن المرة دي مالهم؟ مختلفين في النوع والوحدة. مختلفين في النوع والإيه؟ والوحدة. زي إيه مثلا؟ مثال واحد بيقولك إذا صارت سيارة 180 كيلو متر في 3 ساعات فإن معدل الوحدة لها يكون نقط. فإن معدل الوحدة لها هو 60 كيلو متر في الساعة الواحدة. تعال كده نكون تعال نكون ان المعدل اللي الراجل قال عليه كده، الراجل قال المعدل هنا كام؟ او قال السيارة هنا صارت كام؟ السيارة صارت 180 كيلو متر في كام ساعة؟ في 3 ساعات. فلو جينا حبينا نعمل كسر كده، نعملها في صورة كسرية، هنقول 180 كيلو متر في كام ساعة؟ في 3 ساعات. لو جينا نبص الراجل هنا بيقارن ايه بايه؟ بيقارن المسافة اللي قطعها السيارة بزمن. هل المسافة والزمن دول حاجتين من نفس النوع ولا مختلفين؟ لا طبعا مختلفين. طالما بنقارن حاجتين مختلفين بالشكل ده يبقى ده اسمه معدل. يبقى ده اسمه
معدل الوحدة. ايه بقى معدل الوحدة ده؟ معدل الوحدة لازم يكون الحد التاني ده واحد. طب عشان يكون الحد التاني ده واحد هنقسم على كام؟ هنقسم 180 على 3. طب اما اقسم 180 في عندنا مصطلح تاني اسمه معدل الوحدة. باختصار شديد ايه هو معدل الوحدة؟ عشان اقدر اجيب معدل الوحدة لازم يكون الكسر بتاعي مقامه واحد. طب ازاي هنخلي التلاتة دي واحد؟ لو عندك في المقام 3 بنقسم على التلاتة، ولو عندك في المقام 4 نقسم على الأربعة، فاحنا بنقسم على حسب المقام. لو المقام 3 نقسم على التلاتة. طب هل احنا ما بنيجي نقسم بنقسم المقام بس ولا بنقسم البسط والمقام؟ بنقسم البسط والمقام. فهقسم تحت على التلاتة واقسم فوق على التلاتة. 3 على التلاتة فيها الواحد، و180 على التلاتة فيها الكام؟ فيها الستين. فكده السيارة هتقطع في الساعة الواحدة هتقطع كام كيلو؟ 60 كيلومتر في الساعة. ده كده اسمه معدل الوحدة. يبقى تاني تعريف المعدل هو ايه؟ هو مقارنة بين كميتين لكن هم مختلفين في النوع والايه؟ مختلفين في النوع والوحدة. زي ايه مثلا؟ سيارة تقطع 180 كيلومتر في 3 ساعات. بنقارن المسافة بالزمن، دول حاجتين مختلفين، وطالما بنقارن حاجتين مختلفين يبقى ده اسمه معدل. طب اما جينا حسبنا المعدل طلع 180 كيلومتر على 3 ساعات، ده كده اسمه المعدل. في عندنا مصطلح تاني اسمه معدل الوحدة. معدل الوحدة ده نجيبه ازاي يا مستر؟ لازم يكون المقام بتاعي واحد. طيب التلاتة عشان نخليها واحد بنعمل ايه؟ بنقسم على التلاتة. واما بنيجي بنقسم في البسط والمقام. فهقسم فوق وتحت على الكام؟ على التلاتة. 3 على التلاتة فيها الواحد، 180 على التلاتة فيها الستين. يبقى في الحالة دي معدل الوحدة 60 كيلومتر لكل ساعة. ده بالنسبة للمثال الأول. تعال ناخد مثال كمان. بيقول لك ينتج مخبز 100 رغيف خبز في ساعتين. المخبز بينتج 100 رغيف في ساعتين. فاحنا هنا هنقارن عدد الأرغفة بالساعات أو بالزمن، فدول حاجتين مختلفين. يبقى ده كده اسمه معدل. طبعا احنا عايزين نكون المعدل يا مستر. المعدل هنكونه ازاي؟ هو الراجل قالك هنا كام رغيف؟ 100 رغيف. في كام ساعة؟ في ساعتين اهو، في 2 ساعة. لو احنا عايزين نجيب معدل الوحدة، احنا اتفقنا يعني ايه معدل الوحدة؟ لازم يكون المقام واحد. طب عشان نحول الاتنين دي نخليها واحد بنقسم على الكام؟ على الاتنين، ونقسم فوق على الاتنين. 2 على الاتنين فيها الواحد ساعة، و100 على الاتنين فيها الخمسين، يبقى 50 رغيف. يبقى في الحالة دي معدل الوحدة هيبقى كام؟ هيبقى 50 رغيف لكل ساعة. ده بالنسبة لمعدل الايه؟ الوحدة. طيب خلينا نخش على الجزء اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول اوجد النسب الآتية في أبسط صورة. قبل ما ندخل على الجزء ده عايز أراجع معاك حاجة في غاية الأهمية. إيه هي؟ مثلا لو أنا عندي عدد زوجي وجيت سألتك العدد الزوجي ده دايما بيقبل الاسم على الكام؟ هتلاقيه بيقبل الاسم على الاتنين. طب لو أنا عندي عدد بادئ ب5 يبقى بيقبل الاسم على الكام؟ على ال5. طب لو أنا عندي عدد بادئ ب0 يبقى هيقبل الاسم على الكام؟ هيقبل الاسم على الاتنين والخمسة والعشر. يبقى لو أنا عندي عدد زوجي العدد الزوجي ده هيقبل القسم على الاتنين. لو عندي عدد بادئ ب5 يقبل القسم على الخمس. لو عندي عدد بادئ ب0 هيقبل الاسم على 3 حاجات، الاتنين والخمسة والعشر. تعال بقى نروح للسؤال. بيقول لك رقم واحد بيقول ايه؟ اختصر 15 إلى 35 في أبسط صورة. أدي 15 إلى 35 عايزين نختصرها في أبسط صورة. عشان نختصر لازم نشوف ال15 بادئة بكام ودي بادئة بكام. دي بادئة ب5 ودي بادئة ب5. خلاص يبقى هما الاتنين ينفع يتقسموا على الخمس. 15 على الخمسة فيها التلاتة، و35 على الخمسة فيها السبعة. يبقى الناتج 3 إلى 7. طيب عايزين نحل مثال رقم 2. الراجل بيقولك اختصر 8 إلى 10. هنختصرها ازاي؟ مبدئيا كده ال8 وال10 دي أعداد زوجية. أعداد زوجية يبقى يقبل الاسم على الاتنين، وهنا على الكام؟ على الاتنين. 8 على الاتنين فيها ال4، و10 على الاتنين فيها الكام؟
فيها الخمسة، يبقى النسبة بتاعتي في أبسط صورة 4/5. المثال رقم التلاتة بيقول إيه؟ 24 على 18، عايزين نختصر النسبة دي في أبسط صورة. هنعمل إيه؟ لو جينا نبص ل 24 وال 18، العددين دول بيقبلوا القسم على التلاتة، فممكن نقسم على التلاتة. لما أقسم 24 على التلاتة فيها الكام؟ فيها ال8. 18 على التلاتة فيها الكام؟ فيها ال6. 8 على ال6 فيها اختصار، ده زوجي وده زوجي، ممكن نقسم على الاتنين ونقسم هنا على الاتنين. 8 على الاتنين فيها الكام؟ فيها ال4. و6 على الاتنين فيها الكام؟ فيها ال3. يبقى النسبة بتاعتي 4 على 3. ممكن واحد يجي يقول لي يا مستر احنا ممكن نقسم فوق وتحت على ال6 على طول، تطلع معاك الناتج مباشرة. لما نقسم 24 على 6، 24 على 6 فيها ال4، و18 على 6 فيها الكام؟ فيها ال3. يبقى النسبة بتاعتي 4/3. ده بالنسبة لمثال رقم 1. طيب تدريب بقى، انا عايزك انت تبدأ توقف الفيديو وتبدأ تحل. السؤال رقم 1 في التدريب بيقول لك 20 على 30. مبدئيا كده ال20 بدأ بصفر وال30 بدأ بصفر، فممكن نقسم فوق وتحت على 10. فلما اقسم هنا على 10 واقسم تحت على 10، الصفر هيطير مع الصفر، يتبقى 2 على الكام؟ على 3. يبقى النسبة بتاعتي 2/3. طب لو جينا نبص إلى 21، عايزين نختصر النسبة دي، هنعمل إيه؟ لو جينا نبص ال 42 وال 21 هما الاتنين بيقبلوا الاسم على التلاتة. هتقول لي يا مستر انت بتعرف منين ان هما بيقبلوا على التلاتة؟ في طريقة بتقول لك ايه؟ خدناها في قابلية القسمة في سنة 6. قال لك لو انا قدرت اجمع العددين بتوع الرقم وطلع رقم بيقبل الاسم على التلاتة، يبقى العدد ده كله هيقبل على التلاتة. ازاي؟ 2 زائد 4 كام؟ 6. الستة ده بيقبل على التلاتة ولا لأ؟ بيقبل. خلاص يبقى ده هيقبل على التلاتة. طيب 42 على التلاتة فيها كام؟ 42 على التلاتة فيها ال 14. 42 على التلاتة فيها كام؟ فيها ال 14. طب 21 على التلاتة، 21 على التلاتة فيها السبعة. طيب 14/7، لو جينا نبص هل ينفع نختصر كمان؟ ينفع. ممكن نقسم هنا على السبعة ونقسم هنا على السبعة. 7 على السبعة فيها الواحد، و14 على السبعة فيها ايه؟ الاتنين. تبقى النسبة بتاعتي كام إلى كام؟ 2/1. طيب عايزين نختصر النسبة دي، 18 على 27. 18 على 27 هنختصرها ازاي؟ ال 18 وال 27 بيقبلوا الاسم على التلاتة. 18 على التلاتة فيها الستة. 27 على التلاتة فيها الكام؟ فيها التسعة. ممكن نقسم هنا على التلاتة وهنا على الكام؟ على التلاتة. 6 على التلاتة فيها الاتنين. 9 على التلاتة فيها الكام؟ فيها التلاتة. يبقى النسبة بتاعتي 2/3. المثال اللي بعد كده بيقول لك اوجد نسبة مكافأة. ازاي بنجيب نسبة مكافأة؟ بنجيب النسبة المكافأة عن طريق الضرب أو القسمة. يعني إيه؟ تعال نشوف مثال واحد كده. لو جينا نبص 3 على 6، عايزين نجيب لها نسبة مكافأة. عشان أجيب نسبة مكافأة ممكن هنا نقسم على التلاتة وتحت على التلاتة. فلما نقسم 3 على التلاتة فيها كام؟ 3 على التلاتة فيها الواحد، و6 على التلاتة فيها كام؟ فيها الاتنين. يبقى الناتج بتاعي 1/2. دي كده نسبة مكافأة. طيب لو احنا عايزين نجيب نسبة مكافأة كمان ل4/5، لو جينا نبص 4/5 هل ينفع نقسم؟ ما ينفعش نقسم لأن دول عددان متتاليان. فطريقة النسبة هنا هنجيبها عن طريق إن احنا نضرب فوق وتحت في أي رقم يعجبك. ممكن مثلا نضرب فوق في 2 وتحت في 2. الاتنين في 4 بكام؟ ب8. والاتنين في 5 ب10. يبقى النسبة بتاعتي 8/10. كده احنا جبنا نسبة مكافأة. طيب نخش على المثال اللي بعد كده اللي هو 6 على 7. لو جينا نبص 6 على 7 ده كسر أو نسبة، عايزين نجيب لها نسبة مكافأة. هنضرب مثلا فوق وتحت في أي رقم. تعال المرة دي نضرب في 3. هضرب فوق في 3 وتحت في كام؟ في 3. التلاتة في 6 ب18، والتلاتة في 7 بكام؟ ب21. يبقى النسبة بتاعتي المكافأة 18/21. ممكن نجيب نسب كمان، بس هو طالب نسبة واحدة فهنختار دي. يلا هنخش على التدريب بقى. وقف الفيديو وحل انت ال3 مسائل دول. طيب مثال رقم 1 بيقول ايه؟
2 على 7 عايزين نجيب نسبة مكافأة. ازاي هنجيب نسبة مكافأة؟ هنضرب مثلا فوق في 3 وتحت في 3. الاتنين في 3 ب6 والتلاتة في 7 ب21، يبقى الناتج بتاعي 6 على 21. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لك 3 إلى 11. السؤال رقم 2. سؤال رقم 2 بيقول لك عايزين نختصر 3 على 11. هنختصر ده ازاي؟ او عايزين نجيب نسبة مكافأة ل 3 على 11. هنعمل ايه؟ هنضرب فوق وتحت في أي رقم يعجبنا. تعال المرة دي نضرب في 5 ونضرب تحت في 5. 3 في 5 15 و5 في 11 بكام؟ ب 55. يبقى النسبة المكافأة بتاعتي 15 إلى 5 وإيه؟ 55. طيب عايزين نخش على اللي بعده. السؤال رقم 3 بيقول لك عايزين نختصر. السؤال رقم 3 بيقول إيه؟ اوجد نسبة مكافأة ل4 على 6. لو جينا نبص ال4 وال6 دي أعداد زوجية. طالما أعداد زوجية ممكن نقسم على الاتنين، وهنا على الاتنين. 4 على الاتنين فيها الاتنين، 6 على الاتنين فيها الكام؟ فيها التلاتة. يبقى في الحالة دي 4 على 6 بتكافئ 2 على 3. طيب نخش على مثال رقم 3. الراجل بيقول لك ينتج مخبز 100 رغيف خبز في ساعتين. اوجد معدل الوحدة له. احنا قلنا يا جماعة طالما بنقارن مثلا عدد الأرغفة بالزمن فدول حاجتين مختلفين. لما بنيجي نقارن حاجتين مختلفين ده اسمه معدل. احنا عايزين نكون المعدل ده. بنعمل ايه؟ بنقوم شادد شرطة كسر كده، والراجل قال لك المخبز بينتج 100 رغيف في قد ايه؟ في ساعتين، في 2 ساعة. كده احنا جبنا المعدل. عشان بقى نجيب معدل الوحدة بنعمل ايه؟ بنعمل كسر تاني وبنبص على المقام. عشان نقدر نخليها معدل وحدة لازم يكون المقام واحد. طب ازاي هنخلي المقام واحد؟ والله الاتنين عشان تبقى واحد لازم نقسم على الاتنين فوق وتحت. فاحنا بنقسم على حسب المقام. لو المقام 2 نقسم على الاتنين، لو المقام 3 نقسم على التلاتة. يبقى هقسم فوق وتحت على الاتنين. 2 على الاتنين فيها الواحد، و100 على الاتنين فيها الكام؟ فيها ال50. فوق رغيف وتحت ساعة. يبقى طالما المخبز بينتج 100 رغيف في ساعتين يبقى هينتج 50 رغيف في ساعة واحدة. كده احنا جبنا معدل الوحدة 50 رغيف لكل ساعة. يبقى معدل الوحدة يساوي 50 رغيف لكل ساعة. بنعمل شرطة مايلة كده. تدريب 3. عندك سؤالين، وقف الفيديو وابدأ حل. بيقول لك ايه؟ رقم 1 يقرأ صالح 45 صفحة من الكتاب في 3 ساعات. اوجد معدل الوحدة. تعال يلا نقسم الصفحة كده نصين، نحل السؤال رقم 1 على اليمين ونحل السؤال رقم 2 على الشمال. يقرأ صالح 45 صفحة. يبقى انت كده بتقارن عدد الصفحات بالزمن. يبقى هنكتب فوق 45 صفحة في كام ساعة؟ في 3 ساعات. عايزين نجيب معدل الوحدة، هنعمل كسر تاني. عشان نجيب معدل الوحدة لازم يكون المقام واحد. طب عشان يكون المقام واحد هقسم فوق على 3 واقسم تحت على 3. طب اشمعنى قسمنا على 3؟ عشان المقام 3. فال3 عشان تكون واحد لازم نقسم على 3. طب 45 على 3 فيها كام؟ فيها ال15. يبقى 15 صفحة في الساعة الواحدة. يبقى لو صالح بيقرأ في 3 ساعات 45 صفحة يبقى بيقرأ في الساعة الواحدة 15 صفحة. ده بالنسبة للسؤال رقم 1. يبقى معدل الوحدة يساوي 15 صفحة لكل ساعة. طيب السؤال رقم 2 بيقول لك ايه؟ تنفق مريم 42 جنيه كل اسبوع، فما معدل ما تنفقه في اليوم الواحد؟ تعال نشوف. ادي 42 جنيه مريم بتنفقهم في قد ايه؟ بتنفقهم في اسبوع. لو جينا نبص هنا في اسبوع والراجل عايز يعرف ما تنفقه في اليوم، يبقى لازم نعرف الاسبوع في كام يوم. الاسبوع في كام يوم؟ 7 ايام. طيب احنا كده جبنا المعدل، عايزين بقى نكون معدل الوحدة. هنشتغل ازاي؟ والله عشان نجيب معدل الوحدة
هنشد شرطة كسر. عشان يكون ده معدل وحدة لازم يبقى المقام كام؟ 1. يبقى احنا في الحالة دي لازم نحول السبعة نخليها 1. طب عشان السبعة تبقى 1 هنقسم على الكام؟ هنقسم على السبعة وفوق على السبعة. 7 على السبعة فيها الواحد، 42 على السبعة فيها الكام؟ فيها الستة. يبقى في الحالة دي مريم تنفق 6 جنيه في اليوم الواحد، عشان الستة في 7 ب 42. يبقى في الحالة دي يا جماعة معدل الوحدة يساوي 6 جنيه لكل يوم، لأنه عايز يعرف ما تنفقه في اليوم الواحد. هنخش بعد كده على مصطلح مهم جدا جدا جدا، وهو مصطلح التناسب. ما معنى كلمة تناسب؟ يعني ايه تناسب؟ التناسب هو تساوي نسبتين أو أكثر أو معدلين أو أكثر. يعني إيه الكلام ده؟ لو أنا جيت جبت لك نسبة زي دي 1:2، دي نسبة، وجيت قلت لك 2:4، دي نسبة تانية. لو أنا قلت لك النسبتين دول بيساووا بعض، يبقى المنظر ده كله على بعضه اسمه إيه؟ اسمه تناسب. يبقى ما هو التناسب؟ التناسب هو تساوي نسبتين أو أكثر أو معدلين أو أكثر. لما أجي أقول لك مثال زي اللي إحنا خدناه 180 كيلو متر في 3 ساعات يساوي 60 كيلو متر في الساعة الواحدة، ده كده معدل بيساوي معدل. طالما معدل بيساوي معدل يبقى المنظر ده اسمه إيه؟ اسمه تناسب. يبقى ما هو التناسب؟ التناسب هو تساوي نسبتين أو أكثر أو معدلين أو أكثر. طيب الراجل بيقول لك إذا كان الكميات A و B و C و D، الراجل مديك كام كمية؟ 4 كميات، وقال لك ال4 كميات دول كميات متناسبة. إيه اللي أنا استنتجه؟ طالما الكميات دي كميات متناسبة يبقى أنا هستنتج إن الأول على التاني بيساوي التالت على الرابع. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إيه؟ الأول على التاني يعني A على B تساوي C على D، ده اللي أنا استنتجه. يبقى في الحالة دي هستنتج إيه؟ على سبيل المثال الأعداد 2 و3 و10 و15 كميات متناسبة. إيه اللي أنا استنتجه؟ أستنتج إن الأول على التاني بيساوي التالت على الرابع. يبقى هستنتج إن 2 على التلاتة يساوي 10 على 15. تمام؟ ندخل بعد كده على خواص التناسب. أول خاصية من خواص التناسب هي إيه؟ أول خاصية من خواص التناسب هي خاصية الضرب التبادلي. يعني إيه الضرب التبادلي؟ لو جيت سألتك A على B بتساوي C على D، ده كده اسمه إيه؟ ده كده اسمه تناسب. صح الكلام؟ ده تناسب. قال لك إحنا ممكن نبدل كل اتنين قصاد بعض مكان بعض. يعني إيه؟ البي والسي دول ممكن نبدل مكانهم، والدي والاي ممكن نبدل مكانهم. يعني ممكن نعمل مقص، يعني نجيب الاي مكان الدي والدي مكان الاي، وممكن نجيب البي مكان السي والسي مكان البي. يعني تبقى كده دي على سي تساوي بي على ايه. ايه اللي انا عملته؟ عملنا مقص، بدلنا مكانها. يبقى في الحالة دي الخاصية الأولى خاصية الضرب التبادلي. طب وخاصية الضرب التبادلي دي اللي هي ايه؟ ببدل أماكن العناصر. طب ببدل أي حاجة كده وخلاص؟ لا، بنبدل اللي قصاد بعض بالمقص. دي أول خاصية، خاصية الضرب التبادلي. طب الخاصية التانية خاصية بتقول أن حاصل ضرب الطرفين يساوي حاصل ضرب الوسطين. يعني إيه الكلام ده؟ لو جينا نبص ل A و B، لو جينا نبص لل A وال D، ال A وال D دول اسمهم طرفين لأن هم على الأطراف. طب البي والسي في النص فبنسميهم وسطين. قال لك لو أنا ضربت الطرفين في بعض هيساوي الوسطين في بعض. حاصل ضرب الطرفين يساوي حاصل ضرب الوسطين. يعني اما اضرب اف دي باي دي هيساوي بي في سي اللي هي بي سي، يبقى دول بيساووا بعض. طيب ده بالنسبه للخاصيه الثانيه.
يبقى أول خاصية خاصية الضرب التبادلي. تاني خاصية اسمها إيه؟ حاصل ضرب الطرفين يساوي حاصل ضرب الوسطين. طيب المثال هنا بيجي لك إزاي؟ مثال رقم 1 بيقول لك عايزين نعرف 4 على 7 و12 على 21، عايزين نعرف دول في تناسب ولا لأ. عشان نعرف هما في تناسب ولا لأ بنعمل مقص، بنضرب 4 في 21 وبنضرب 12 في 7. يبقى أنا هضرب 4 في 21 وهضرب 12 في 7. 4 في 21 بكام؟ ب 84. و12 في 7 برضه ب 84. طالما الطرفين دول بيساووا بعض يبقى فعلا النسبتين دول يمثلوا تناسب. ده بالنسبة للمثال رقم 1. طب المثال رقم 2، الراجل بيقول لك 6 على 10 و10 على 25، عايزين نعرف دول في تناسب ولا لا. مبدئيا عشان نعرف دول في تناسب بنضرب مقص. طيب لما نيجي نضرب هنضرب كام في كام؟ هنضرب 6 في 25 ونضرب 10 في 10. طبعا لما نضرب 10 في 10 وهنضرب 6 في 25، لو جينا نبص 10 في 10 بكام؟ ب 100. و6 في 25 بكام؟ ب 150. هل الطرفين دول بيساووا بعض؟ لا طبعا. طالما ما بيساووش بعض يبقى دول كده ليسوا في تناسب. ده بالنسبة للمثال رقم 4. تدريب ليك، يلا وقف الفيديو وابدأ حل. طيب مثال رقم 5 بيقول ايه؟ حل كل من التناسبات الآتية. مبدئيا كده الراجل هيدينا تناسب. في مثال رقم 1 مثلا بيقول ايه؟ 12 على 16 بيساوي 21 على اكس. مبدئيا كده 12 على 16 يساوي 21 على اكس. احنا عايزين نجيب قيمة اكس دي. كلمة حل التناسب يعني ايه؟ يعني ايجاد قيمة المتغير اللي هو اكس. طيب احنا دلوقتي عايزين نجيب قيمة اكس. عشان نجيب قيمة اكس بنعمل ايه؟ بنشد شرطة كسر وبضرب كام في كام على كام؟ اللي قدام الاكس 12 تتكتب في المقام، وبضرب الرقمين التانيين في بعض. يبقى هضرب 16 في 21. يبقى هضرب 16 في 21 على 12. طيب لما نيجي نحسب دي ممكن نحسبها بالآلة الحاسبة مباشرة يطلع معانا الناتج، وممكن للناس اللي حابة تختصر أنا هختصرها معاك دلوقتي. ال 16 وال 12 أو ال 12 ممكن نختصر 12. ممكن نختصر هنا على الأربعة وهنا على الأربعة. 12 على الأربعة فيها التلاتة، و16 على الأربعة فيها الأربعة. هنختصر التلاتة مع ال21 على التلاتة فيها الواحد. 21 على التلاتة فيها الكام؟ فيها السبعة. الأربعة في سبعة ب28. يبقى في الحالة دي قيمة إكس هتساوي كام؟ 28. طيب تعال ناخد مثال كمان. إيه على 16 بتساوي 5 على 4. عايزين نحل التناسب هنا. عشان نحل التناسب لازم نجيب قيمة الرمز. طب هنجيب الرمز ازاي؟ هو بيقول لك ايه على 16 تساوي 5 على 4. لو جينا نبص عايزين نجيب قيمة ايه هنجيبها ازاي؟ والله يا مستر قيمة ايه هنشوف ايه اللي قدام الايه. اللي قدام الايه هنا كام؟ اللي قدام الايه 4 تتكتب في المقام، وهضرب 16 في 5. طيب هل في اختصار؟ ممكن نختصر. ممكن نقسم هنا على الأربعة وهنا على الأربعة. 4 على الأربعة فيها الواحد. 16 على الأربعة فيها كام؟ فيها الأربعة. الأربعة في 5 بكام؟ الأربعة في 5 ب20. يبقى قيمة إيه هتساوي 20. تمام؟ طب تعال بقى بص للمثال اللي هو رقم 3. الراجل هنا يا جماعة المجهول بتاعي مش كي بس، لا ده كاتب كي زائد 1.
مش مشكله، هنشتغل عادي خالص. هنشتغل ازاي؟ المجهول فين؟ اللي هو ك زائد 1. هنكتب هنا ك زائد 1 هتساوي، يلا اللي قدام المجهول كام؟ 3. تتكتب فين؟ في المقام. وهضرب الخمسة في 9. طيب احنا ممكن نختصر هنا صح؟ نقسم هنا على 3 ونقسم هنا على 3. 3 على 3 فيها الواحد، 9 على 3 فيها ال3. يبقى الطرف ده ينزل زي ما هو، ك زائد 1 تساوي 3 في 5 بكام؟ ب15. هنودي الواحد ده بعكس الإشارة، يبقى ك زائد 1 تساوي 15. يبقى الك هتساوي 15 ناقص 1. يبقى تاني لو أنا عندي معادلة زي دي، ك زائد 1 بتساوي رقم، وأنا عايز أجيب المجهول اللي هو كده، بنعمل إيه؟ بودي الواحد بعكس الإشارة، لو هو موجب هيروح يبقى سالب، فيبقى الكي تساوي 15 ناقص 1 كام؟ 15 ناقص 1 14. يبقى هنا قيمة ك هتساوي كام؟ 14. تدريب، وقف يلا، وقف الفيديو وابدأ حل. البي هتساوي 6 ناقص 1 يبقى 5. ندخل بعد كده على مثال رقم 6. بيقول لك ايه؟ يزن جسم على الأرض 90 نيوتن، إذا علمت أن وزنه على القمر 15 نيوتن، فكم يبلغ وزن جسم آخر على القمر إذا كان وزنه على الأرض 60 نيوتن؟ الأسئلة دي بالنسبة للطلبة بتحس إن هي معقدة شوية، مع إن المسألة سهلة وبسيطة. هنشتغل إزاي؟ إن إحنا هنكون معدل بيساوي معدل، ونحاول نطلع المجهول بتاعنا. إحنا مبدئيا كده عندنا وزن على الأرض ووزن على القمر. إحنا هنعمل إيه؟ هنكتب تحت فوق مثلا الوزن على الأرض، يبقى هنا فوق الوزن على الأرض، وتحت هنكتب الوزن على القمر. طيب هو الوزن على الأرض كام؟ قال لك يزن جسم على الأرض 90 نيوتن. النيوتن دي وحدة قياس الوزن، تمام؟ بس ما علينا، مش هندرس ده السنة دي. بيقول لك إذا علمت أن وزنه على القمر 15 نيوتن، يبقى هنا 15 نيوتن. طيب قصادها بقى هو عمل نسبة تانية، بيقول لك فكم يبلغ وزن جسم آخر على القمر، يعني الراجل عايز اللي على القمر هنا. هنيجي قصاد القمر هنا ونكتب إكس أو أي رمز. طيب إذا كان وزنه على الأرض بيساوي 60، يبقى نكتب هنا 60. عشان نجيب التناسب لازم نجيب قيمة إكس، يبقى أروح أقول له الإكس تساوي، أشد شرطة كسر، اللي قدام الإكس 90 تتكتب في المقام أهي، وبضرب 60 في 15. 60 في 15. لو جينا نبص هنا ممكن نطير صفر مع صفر، ونقسم هنا على التلاتة وهنا على التلاتة. 6 على التلاتة فيها الاتنين، و9 على التلاتة فيها التلاتة. ممكن نقسم هنا على التلاتة وهنا على التلاتة. 3 على التلاتة فيها الواحد، 15 على التلاتة فيها الخمس. الاتنين في 5 بكام؟ ب10. يبقى جسم الوزن ده على سطح القمر 10 نيوتن. ده بالنسبة لمثال 6. يلا تدريب، وقف الفيديو واشتغل. مثال رقم 7 بيقول ايه؟ يوضح الجدول المقابل المسافة التي يقطعها باسم بالمتر في أحد التدريبات الجارية. حدد ما إذا كانت المسافة بالمتر متناسبة مع الزمن ولا لأ. الراجل مدينا جدول في زمن وفي مسافة. لو جينا نبص عايزين نعرف هنا في تناسب ما بين الزمن والمسافة ولا لأ. الراجل بيقول لك في الثانية الأولى هو قطع 6 متر، أو في ثانية قطع 6 متر، في ثانيتين قطع 12، في 3 ثواني قطع 18، في 4 ثواني قطع 24. لو جينا نبص الواحد بقت كام؟ بقت 6. يبقى المفروض احنا بنضرب هنا في 6، يبقى همسك كل رقم من دول اضربه في 6. لو طلع الرقم مظبوط هناك في المسافة، يبقى في الحالة دي ده في تناسب. يبقى هضرب الاتنين في 6 ب12، هضرب التلاتة في 6 ب18 مظبوطة، هضرب الأربعة في 6 ب24، يبقى كده في تناسب. يبقى اروح اقول له 1
على الستة تساوي 2 على 12 تساوي 3 على 18 تساوي 4 على 24. ده التناسب مظبوط. طب في حاجة تانية عايز أقولها، إيه هي؟ لو إحنا حبينا نمثل التناسب ده يا شباب على الرسم، الواحد قدامها كام؟ 6. باجي عند الواحد أطلع هنا عند الستة، عند النقطة دي. طيب الاتنين قدامها كام؟ الاتنين قدامها 12 عند النقطة دي. التلاتة قدامها 18، نقوم موصلينها عند النقطة دي. والأربعة قدامها 24. بنعمل إيه بقى؟ بوصل النقط دي ببعض. تعال نوصل كده. إيه اللي هينتج معاك؟ هينتج معاك خط مستقيم. خط مستقيم. وأخدنا الخط المستقيم ده يا شباب خط ليس له بداية وليس له نهاية، ممتد يعني. خط مستقيم يمر بنقطة اسمها ايه بقى النقطة دي يا مستر؟ النقطة اللي تحت دي اللي هي نقطة الأصل. يبقى خط مستقيم يمر بنقطة الايه؟ بنقطة الأصل. طيب خش على تدريب رقم 7 وعايزين نعرف ده فيه تناسب ولا لأ. الواحد مع 30، الاتنين مع 60، التلاتة مع 90، والأربعة مع 120. نوصل النقط دي كلها ببعض هتلاقي برضو خط مستقيم يمر بنقطة الأصل. ده بالنسبة للدرس الأول اللي هو التناسب. إن شاء الله الحصة الجاية أو الفيديو الجاي إن شاء الله هنشرح أو هنحل على التناسب ده، وإن شاء الله يبقى الحل وافي بإذن الله. تمام؟ أشوفكم الحصة الجاية إن شاء الله. مع السلامة.